السلام عليكم. أنف أنثوية تفتقد لبعض معايير الأنف المثالية. زي ما احنا شايفين لو بصينا مع بعض هنلاقي إن ظهر الأنف محدب للخارج زي ما احنا راسمين كده. الجزء ده محتاج إنه يتنحت عشان ظهر الأنف يكون مستقيم، أو بمعنى أصح في الفيميل يكون مقعر قليلا للداخل. عظام الأنف من أعلى عريضة إلى حد ما يجب ضمها. الغضاريف المكونة لأرنبة الأنف زي ما احنا راسمين كده هتحتاج إنها هي تتحدد وتتنحت عشان نعمل تيب ديفينيشن او تحديد لارنبه الانف. ارنبه الانف اللي بتقع او الضعيفه او النون سبورتد اللي بتقع اثناء الضحك يجب تدعيمها لتظل قويه ومرتفعه وتعكس نقطه النور اللي سقط عليها. ارنبه الانف مشقوقه من اعلى زي ما احنا شايفين، يجب ضمها لتصبح نقطه واحده بالاضافه الى تصغير عرض الانف. كمان صديقتنا النهارده بتعاني من ضيق في التنفس بسبب اعوجاج الحاجز الانفي من الداخل وتضخم غضاريف الانف. ده اللي هنشتغل عليه بالمنظار ان شاء الله. دعواتكم وننزل لكم النتيجه بعد العمليه ان شاء الله. شكرا لدعواتكم الجميله. انف انثويه بامتياز، اجزائها متناسقه مع بعضها البعض ومتناسقه مع ملامح الوجه الانثوي الجميل. صديقتنا اصبحت تمتلك جوهره مثبته في منتصف الوجه، ذات ارنبه مرفوعه بتعكس نقطه النور اللي ساقط عليها. فتحات الانف متماثله، اعوجاج الحاجز الانفي من الداخل تم اصلاحه بالمنظار بالاضافه الى تصغير غضاريف الانف. ارنبه الانف اصبحت منحوته سبورتد، مش هتقع اثناء الضحك. ظهر الانف بقى مقعر قليلا للداخل ليعطي منظر انثوي جميل. عظام الانف من اعلى تم نحتها زي ما احنا شايفين، بالكاد يكاد يكون زيرو تورم زيرو زرقاء. شكرا لدعواتكم الجميله، في انتظار تعليقاتكم على الفيسبوك واليوتيوب والانستجرام ان شاء الله.